الاثنين 14 ديسمبر، اهلا وسهلا بكم. بدايه اسبوع موافقه للجميع كالعاده. موعدنا اليومي في رونديفو نوف نبداوه اليوم بعوده على ابرز مستجدات 48 ساعه الاخيره. اليوم فقط شويه مختلف رونديفو نوف لانه الساعه الاولى باش نخصوها لابرز الاخبار الوطنيه، المستجدات اللي شهدتها الساحه الوطنيه بالاساس، لكن في ساعتنا الثانيه باش تكون مخصصه انطلاقا من الساعه 7 مساء لحوار خاص وحصري ببرنامج رونديفو نوف وقناة التاسعة. حوار خاص مع ممثل البنك الدولي في تونس توني فيرهاين. هذايا باش تشوفوا تصريحات تقريبا على الوضع المالي، على العلاقة بين تونس والبنك الدولي وعدة مسائل أخرى. ذكركم اللي اليوم جوستومون كان مسيو توني فيرهاين ممثل البنك الدولي حاضر في لجنة المالية صلب مجلس نواب الشعب. في الجزء الاول باش يرافقني في التحليل والنقاش كل من خليفه بن سالم. مرحبا بك. اهلا وسهلا. مرحبا محمد ترودي. مساء الخير. مساء الخير. مرحبا بك رياض جراد. باش يكون معنا عبر الهاتف العميد حسام الدين جبابلي، ناطق رسمي باسم الحرس الوطني، واكيد نرجعوا معاه على ما وقع ليله البارحه في بني خديش، او في تحديد في منطقه العين السخنه. نحكيو على قتلى، نحكيو على جرحى، علاش طور الموضوع هكا، وعلاش اصبحنا في مناوشات بين قبيلتين او بين عرشين. هذا باش نحاولوا نفهموا سجداته اول باول. ايضا عبر الهاتف احمد فرحات حمودي، ناشط بالمجتمع المدني في مدينه بني خديش، ونعيمه الفقي ناشطه بالمجتمع المدني في مدينه توزر. وعبر الهاتف العياشي زمال، عضو مبادرة سياسية جديدة تطلق تحت عنوان الراية الوطنية. وبالطبيعة في وسط هذا الكل ما نساوش ديما فقرتنا جديدة اللي باش ترافقنا طيلة الموسم وطيلة الأسبوع في رونديفو نوف، روبريك رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. ننطلق بمواجهات منطقة العين السخونة، وين أسفرت المواجهات الدامية اللي جدت يوم أمس بين مجموعتين من المواطنين من منطقتي بني خديش وأيضا دوز حول قطعة أرض أسفرت على وفاة شابين وإصابة العشرات من المواطنين الآخرين. أكثر تفاصيل في هذا التقرير. عاشت منطقة العين السخونة الواقعة على حدود ولايتي مدنين وقبلي منذ يوم السبت على وقع مواجهات واشتباكات عنيفة بين قبيلة المرزيق التابعة لدوز وقبيلة الحويات التابعة لبني خديش. مواجهات اتخذت أشكال خطيرة وتطورت إلى استعمال الرش والعصي والحجارة وحرق عدد من الأكواخ والسيارات، لتسفر عن وفاة شخص وجرح 7 آخرين بإصابات متفاوتة الخطورة وفق ما أعلنت عليه وزارة الداخلية. ويرجع أسباب الخلاف بين القبيلتين إلى نزاع حول الانتفاع بالعين المعدنية الموجودة بالمنطقة الواقعة بالعمق الصحراوي، في حين يقول مراقبون أن سبب الخلاف الحقيقي هو رؤوس أموال قطرية حاولت استغلال مياه العين عبر نشر النعرات الجهوية، خاصة وأن المنطقة غير بعيدة عن الحدود مع الجارة ليبيا. فرضية يؤكدها النائب عن ولاية قبلي زهير المغزاوي، اللي يقول أن المواجهات انطلقت بعد ورود أنباء عن قدوم مستثمر قطري للاستثمار في الصحراء وعلى خلفية ضغط كبير من جهات أخرى. وفي مسعى لإيجاد حل للصراع بين القبيلتين وتهدئة الوضع بالجهة، أعلن رئيس الحكومة هشام المشيشي عن تشكيل خلية أزمة بحضور القيادات الأمنية والعسكرية ستبقى منعقدة إلى حين إيجاد حل للخلاف الحاصل بالطرق القانونية. مشهد الاشتباكات في العين السخونة يذكرنا بصراعات سابقة عرفتها تونس بعد الثورة، فقبل نحو 10 سنوات شهدت معتمدية جبنيانة في ولاية صفاقس مواجهات عنيفة بين أهالي منطقة المساترية وأهالي منطقة جبنيانة، وأسفرت حينها عن جرح أكثر من 40 شخص منهم مصابين بطلقات بنادق الصيد. نفس المشهد تكرر في ولاية قفصة اللي شهدت قبل سنوات صدامات دامية بين مجموعات من الأهالي خلفت أعمال نهب وحرق وتخريب، بالإضافة إلى خسائر بشرية. مشاهد تؤكد مرة أخرى أن الخلافات العروشية في تونس لم تختفي، لكنها تؤكد في نفس الوقت هشاشة الدولة وفشلها في السيطرة على زمام الأمور.
وعلى إثر المواجهات هذه كانت نقل رئيس الجمهورية قيس سعيد صباح اليوم إلى الجنوب التونسي، وين توجه إلى منطقتي بير سلطان والعين السخونة من ولاية قبلي. واجتمع رئيس الجمهورية بعدد من ممثلي السلطات الجهوية والمحلية، ودعا إلى تغليب صوت الحكمة وعدم الانجرار وراء زرع الفتنة بين أبناء الجهة الواحدة، كما شدد على أنه رئيس الجمهورية هو رمز الدولة والضامن لوحدتها، وبين أنه تونس تتسع للجميع ولا بد من الانتباه إلى كل المحاولات الخفية لضرب الدولة من الداخل وفق بلاغ صادر عن رئاسة الجمهورية. خلينا نبدأ بيك ساعة خليفة ونحط الأمور في نصابها. الساعة اللي توفاوا الله يرحمهم وتعزينا لعائلاتهم وإن شاء الله بالشفاء لبقية المصابين اللي هم يعدوا بالعشرات وتم توزيعهم على عدة مستشفيات في الجمهورية التونسية. في أما إطار هذا يندرج صراع قبلي، صراع عروشية، صراع على شنو بالضبط؟ خلينا نفهم. صراع التخلف، خاطر هذا يعكس أنه البنية الحقيقية للمجتمع التونسي على الصعيد الكثير من المناطق ما تطورتش كما نعتقد، وأنه كثير من الأوهام اللي نسوق لها نحن وغيرنا على مستوى المنابر والمثقفين والإعلاميين والسياسيين هي مجرد أوهام. أنه المجتمع التونسي عنده كثير من المشاكل الحقيقة اللي تنم على أنه متخلص كلية من النزاعات المناطقية والمحلية والعروشية، يعني وحتى السلوكات اللي هي لا تنم بأي صلة للدولة المدنية الحديثة. خلينا نتفق، وهذه النزاعات كانت موجودة قبل حتى الثورة، تو نسمع كانت موجودة، ولكن كانت السلطة موجودة وحاضرة بقوة لفض هذه النزاعات. هاو الفارق اللي موجود على معارك الأراضي الاشتراكية والحدود بين رعاة الأغنام ورعاة الإبل وعلى مداخل معناها جهة من جهة، وهذا يقولوا تبعنا وهذا ما تبعناش وغير. المشاكل هذه موجودة من قبل، مش جديدة. ربما المنسوب متاع العنف ازداد نتاج الانفلات اللي موجود في علاقة الدولة بمواطنيها وبالمناطق، الضعف الكبير اللي ولا يتحلى به المسؤول المحلي سواء كان العمدة أو المعتمد أو السيد الوالي، والناس اللي هما بيدهم السلطة ذيك ولوا في حالة من الضعف، والمواطنين ما عادش يخضعوا لهم، ما عادش يسمعوهم، ولوا يتصرفوا لحالهم. إضافة إلى تطورات الأوضاع على مستوى مواقع التواصل الافتراضي، وهذا مش طلعوا فيها البترول والاخر قال باش يولي منتجع سياحي، وزاد دخلوا دول اجنبيه في الحكايه. انت وكان تعرف العين السخنه في مصر تو تبكي على حال تونس، كان تمشي لمصر وتشوف العين السخنه المنطقه السياحيه العظيمه، تو تشوف لنا ثم كان العين شو ثم من عين، هو تو لهنا ما ثم حتى شيء. كان الفقر والتخلف والبؤس والرجعيه والذهنيه اللي هي متشبثه بمسائل لا تغني ولا تسمع من جوع لهذا البلد. دوله علاش نقولوا راهو ثم حاله من الضعف والوهن، ما يوصلش الى درجه انه تهديد كيان الدوله وغيرها، ولكن قلنا المسؤولين الجهويين يلزم يعطوهم من الصلاحيات والامكانيات ومستوى اختيارهم كافراد قادرين يحكيوا مع الناس. شو شباب خارج من كل بلاصه، واحد شد عصا، واحد حجر، واحد كرتوش حي، تو هذا معقول؟ شنو هي الصوره نقدموا؟ هذا مجتمع تو ينحو الى ناحيه بناء الدوله الديمقراطيه الحديثه المدنيه. هاو باش نرجعوا له خليفه، احنا باش نحاولوا نستمعوا ونسمعوا ونخليوا الفرصه لمختلف الاطراف، ونبداو باحمد فرحات حمودي الناشط بالمجتمع المدني في مدينه بني خداش. مساء الخير، اهلا وسهلا بك. مساء الخير اخت ملاك، مرحبا. شكرا على الاستضافه. مرحبا. احمد فرحات حمودي، اول سؤال يجي لبالي، وينكم انتم كمجتمع مدني في تأطير المسألة هذه، ولو انها ما فيهاش تأطير جملة لن يوصل استعمال العنف بالطريقة هذه، استعمال السلاح، بارادق الصيد، رش، قتلى وجرحى. وين المجتمع المدني انه يتدخل يهدي الامور، نحكيو بعقلانيه، ربما نوصلوا الاصوات بطريقه اكثر فيها وعي، وما نوصلوش للنتيجه اللي نتألم لها جميعا كتوانسه. خليني نبدا ساعه ملاك بتقديم التعازي لعائله الفقيد نوفل السعداوي اللي راح ضحيه هذا الاقتتال اللي وقع على مدى 3 أيام. خليني زاد نرجع شويه منذ 3 أيام. هي الحقيقه المشكله تطورت منذ مده والحديث عليها لم ينقطع، ومنذ 3 أيام كان فما اتفاق بين والي مدنين ووالي قبلي. الاتفاق هذا فيه أن والي قبلي يصدر قرار بإيقاف أي نشاط تجاري حول المكان قبل تسوية الوضعية العقارية، وفي بالطبيعة دعوة لأصحاب الدعوة المرفوعة من طرف أهالي بن خداش ممثلة في لجان التصرف اللي رفع قضية استعجالية لدى المحكمة العقارية لاستعجال
البت في النزاع العقاري المرفوع. وخلينا نرجع شويه باش نفسروا للناس، خاطر فاكر الناس ما يعرفوش شنو اصل المشكل. هو اصل المشكل انه سنه 2008 وزاره الفلاحه في اطار يعني التنميه الزراعيه بالجنوب الشرقي حفرت بئر جيو حراريه على عمق 700 متر باش تنمي للزراعات الصحويه ولشرب الحيوانات الى اخره. تبين من بعد انه الماء هذا فيه يعني كبريتي وما يصلحش للفلاحه، فسكرت البير. ولكن من بعد المواطنين حلوا البير، ولا البير هذا معناه باعتبار انه الماء كبريتي فيه يستعمل للاستشفاء، ولا تستعمل للاستشفاء ولا الناس تزورها للاستشفاء، وحتى الناس ولا تسميها عين الشفاء. الحقيقه بعد الاتفاق اللي وقع كنا نعتقد انه الامور باش تهدى وسينتهي النزاع، ولكن مرعنا انه صارت مناوشات في اليوم الاول، ثم تعاودت في اليوم الثاني باستعمال البنادق الصيد، ثم بطبيعه يوم امس اللي هو اليوم الكبير اللي شد مواجهات كبيره ياسر وعنيفه ياسر راح ضحيتها الشاب نوفل السعداوي اللي نجدد مره اخرى الترحم عليه، واكثر من 70 جريح موجودين على مختلف المستشفيات في مطمطه وجابس. في النهارين هذه منذ انطلاق المناوشات احمد منذ انطلاق المناوشات انتم ما نجمتوش، سامحني كمل سؤالي فقط باش نسمعوا بعضنا. باش نجاوبك على سؤالك. ما نجمتوش تتدخلوا اونتر قبل ما تتفاقموا وتخرج على السيطره؟ حاولنا ندخلوا واتصلنا بطبيعه الحال التدخل، لانه تكلم الناس وتحكي معهم، ولكن الحاله كانت متوتره جدا والحاله كانت منفلته ولا يمكن السيطره عليها. تعرف في الامور في الاوضاع هذه صوت العقل يغيب شويه. الاهالي بنخداش يشعروا بالضيم لانه يعتبروا الاراضي هذه ملكهم، وانهم يعني محرومون من الاستثمار فيها. وبطبيعه الحال وقت اللي مشوا باش يدافعوا على ارضهم صارت المواجهات وبطريقه خايبه. حاولنا ندخلوا الحقيقه السلطه ممثله في قوى الامن والجيش اللي هي موكول لها فرض الامن في المنطقه هذه، تدخلها كان ضعيف في البدايه وتاخر كثيرا، اللي حتى وصلنا الى ما وصلنا اليه البارح. المجتمع المدني يسعى اليوم بعد اللي صار انه تتشكل هيئات من العقلاء من الجهتين نتفاوضوا. لازم نعرفوا احنا تاريخيا الحواي والمرازيق هذول زوز قبائل وحدهم التاريخ ووحدتهم الجغرافيا. كنا مع بعضنا ديما. الصحراء ما كانش فما حدود حقيقيه ما بيناتنا. الرعاة كانوا يمشوا ويجوا ما بيناتنا في ما ثماش حدود. نحكيو على بلاد واحده سيدي الكريم احمد فرحات حمودي، نحكيو على بلاد واحده، نحكيو على توانسه تحت طبعاً نفس الرايه وتحت نفس الاراضي التونسيه، لا حد في المنطقه هذه لا حد في المنطقه هذه، لا يعني ماناش نحكيو على هذايا. احنا ماناش نحكيو على مواطنين في حد ومواطنين اخرين في حد اخر. نعرف طبعا، ولكن لازم نفهموا البنيه الذهنيه اللي موجوده، انه الاراضي هذه ما زالت اراضي اشتراكيه وعليها فيها نزاع عقاري. وقت اللي النزاع العقاري ما يتفضش باساليب يعني حضاريه ومدنيه والاتجاه للدوله والقانون يولي فيها مشكل. نحب ناكد انا على انه ما وقع هي حاجه يعني غريبه وحاجه لم تحدث المنطقه. كنت اتحدث هو شويه على انه في عهد الاستعمار قاومنا الاستعمار مع بعضنا وكنا ملام لبعضنا البعض. اليوم مدعوين اهالي بن خداش واهالي دوز الى اعمال العقل، الى النظر في بطبيعه الحال الحلول اللي فريمون تكون حلول ناجعه وحلول دائمه وحلول ما هيش بالعنف. بطبيعه الحال ثم معناها روح سقطت، لازم القضاء ياخذ مجراه، لازمها تتحاسب، لازم الدوله تسيطر على المنطقه. تدخل الدوله كان متاخر. اليوم رئيس الجمهوريه زار المنطقه وهي خطوه معناتها قدرت انه هي خطوه حكيمه وشجاعه، ولكن ما زال امامنا كثير من العمل. بصراحه هو معناها حاجه جنونيه. نعاود ونأكد راهو في اللحظات هذه الجهد نتاع المجتمع المدني اذا كان ما يكونش مسنود بجهد الدوله يولي ما عنده حتى معنى. صحيح كلامك صحيح 1000%. ما تنجمش تسيطر على ناس وتقنع ناس اللي اولادها واخواتها مجروحين
وفما شكون واضح. شكرا لك. شكرا لك. العقل والحوار. شكرا لك احمد فرحات حمودي، ناشط بالمجتمع المدني في مدينه بني خديش. سهل الكلام اللي قاله محمد الطرودي، احنا يقول لك مجهوداتنا كمجتمع مدني اذا كان ما تكونش معضده او مدعومه بجهود الدوله راهو ما نجموا نعملوا حتى شيء. اليوم نحكيوا على اراضي اشتراكيه فيها نزاع عقاري لين وصلنا للحاله اللي نحكيوا الحادثه اللي صارت البارح ونحكيوا عليها الان. الحلول يا اخي انعدمت اسبوان، المشكل نعرفوه من قبل، علاش ما تحلش؟ وين الخلل؟ وين الضعف؟ وين الخلل؟ المشكل ملاك اللي ولايه قبلي ولايه تطاوين في التقسيم الاداري القديم كان فما زوز ولايات اسمهم قبلي وتطاوين، كانت فما مدنين وقبس. التقسيم الاداري لم يحترم تواصل الملكيه. دونك المشكل ولات فما اراضي اشتراكيه، اراضي اشتراكيه تعتمد على الحوز، اراضي اشتراكيه فيها لجنه تصرف في الولايه. قبل في النظام السابق كان فما القيمه الاعتباريه نتاع رؤساء العروشات وكذا، وكان فما نوعيه من الجمعيات الاجتماعيه اللي تنجم تحيط وتنجم تحكم في المشاكل هذه مع القوه الناعمه. ناكد لك انا ملاك اليوم في دوز فمركز حرس، مركز استمرار ما عندوش كهرباء، اللي هو معناها يامن منطقه بيريمتر بتاع 80 ولا 90 كيلومتر. فهمتني؟ هذا المشكل. المشكل الثاني اللي كونه الارض هذيك ما كانتش عندها قيمه قبل، دونك ما دايره لها حتى حد. بعد انشاء العين هذيك وبعد فما بليزيور اوبورتونيتي من بعض الشركات البتروليه ولا فهمتني القنوات نتاع الغاز اللي تعدم غادي، ولات الارض هذيك طلعت القيمه نتاعها وحق من حقوق مالكيها من 1901 باش تتسوى الوضعيات العقاريه نتاعهم. وهذه وضعيات يا ملاك مش في البلاصه هذيك. انا باش نصدمك بحاجه، الكامور تبع قبلي مش تبع تطاوين مثلا في الرسم العقاري. فما مشاكل ما بين القصرين وسيدي بوزيد، فما مشاكل ما بين بن عروس وزغوان، فما مشاكل. شكون يحلها المشاكل هذيا باش ما تتطورش وتولي صراعات كيما اللي شفناها في العين السخونه، كيما اللي شفناها في صفاقس بين بساتريه وجبنيانه وطاح فيها 40 شخص جريح، كيما اللي شفناها في قفصه. اليوم تتحمل مسؤوليتها. ضروره تكوين لجنه عليا وطنيه تتولى حسم الحدود الترابيه بين ولايات قبلي ومدنين وتطاوين اعتمادا على الخرائط الرسميه القديمه التي تعتمد الملكيه التاريخيه للقبائل والعروش وتكون ممثله في لجان التصرف ووكلاء العروش وديوان قيس الاراضي ووزاره الداخل. معناها بامر من شكون هذا؟ بامر من شكون؟ هذه يلزمها التنقيح في القانون، هذه يلزمها مثلا مبادرات تشريعيه كما السيد رئيس الجمهوريه اليوم مشكور مشى بور ابيزي لاتونسيون، وهاي الزياره نتاعو كانت عندها صدى ايجابي. ماذا بينا ياك سواء رئاسه الجمهوريه أو رئاسة الحكومة أو مجموعة من النواب يبادروا بصفة جذرية باش يعملوا عملية جراحية للقضاء على ألغام الأراضي الاشتراكية. هناك مجموعة من النواب بقيادة زهير المغزاوي بحكم أنه ترشح على قبلي قالوا أنه باش يمشيوا، لكن بعد اسكو باش نمشيوا في الحلول والمقترحات التشريعية هذه أم لا الله أعلم. جايتك رياض جراد باش نسمع رأيك ويهمني رأيك، لكن قبل ذلك عبر الهاتف نعيمة الفقي الناشطة بالمجتمع المدني في مدينة دوز تنضم لنا مباشرة عبر الهاتف. مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء النور، لاباس؟ مرحبا بكم. مرحبا بك. إذا كيف يتابع المجتمع المدني في مدينة دوز هالتطورات اللي معناها ما حبيناهاش توصل للدرجة هذه، ما حبيناش بلادنا تخرج عليها صورة من هذا النوع، ما حبيناش في أولادنا وفي مواطنينا وفي أهالينا وفي أخواتنا غاديكا اللي تقتل منهم واللي تجرح اللي هما في الآخر تحت نفس السقف. راهو الناس الكل مع بعضها. كيفاش المجتمع المدني تعامل مع المناوشات اللي خرجت على السيطرة نوعا ما؟ نحب نتطرق للموضوع نحن كنشطاء مجتمع مدني بمدينة دوز. أول مهمة نقوم بها هي متابعة الأوضاع والعمل على تحليل المشكلة، وفعلا نأسف لما وصلت إليه الأوضاع بين المنطقتين على خلفية النزاع العقاري حول منطقة العين السخونة، ونحاولوا أن نوضحوا الرؤية للمتساكنين، لأن السؤال اللي يطرح علاش معناه المشكلة هذه قائمة بالذات وشنية اللي خلاها تخرج في الوقت هذا بالذات، على خاطر المنطقة كما نشوفوا فيها أن السيد المتواجد في منطقة العين السخونة أصيل دوز متواجد له سنوات. معناها علاش اليوم وقعت المشكلة؟ شنية اللي أجج الاحتجاجات هذه؟ دونك احنا كمجتمع مدني أول حاجة توضيح الصورة، الثاني حاجة اللي هي القيام بتحسيس الشباب خاصة للتريث
وتوخي معناها الحوار والحلول السلميه، وترك معناها حل المشكله بيد الدوله، على خاطر ما نجيش اليوم لبلاصه نقول هذه ملك الجهه الفلانيه او الجهه الاخرى. نحن اليوم راهو لازم نرجعوا للدوله ونستندوا للقانون اللي يوضح التاريخ والملك العقاري بشكون ترجع البلاصه هذه بالذات. خاطر نحن معنا حتى كمختصين في علم الاجتماع نجم نقولوا من لا يعرف التاريخ لا يمكن ان يتحدث عن الجغرافيا. اليوم يلزم نرجعوا للاطار التاريخي اللي تتواجد فيه المنطقه هذه، واحنا كناشطين في مجتمع مدني راه دورنا هو نجم نقولوا كانترميديير، معناها وسطاء بين الشباب بين الاسر بين المنطقتين، نجم نقولوا بس معناها هنا رسائل ايجابيه بالتعقل. اليوم يلزم نعززوا معناها نحسوا الامن نتاعنا باش يعزز المنطقه. اول حاجه باش نتفادوا اللي وقع معنا حالات الوفيات والجرحى والى اخره، وحتى الضغينه معنا بين جهتين اللي العلاقات ما بيناتهم راه علاقات تاريخيه، ثم علاقات معناها تجاريه، علاقات مصاهره، اللي نجم نحكوا فيه معناها علاقات وطيده، ما نحبوش نخسروا بعضنا الزوز من نفس الجهه اللي هي جهه الجنوب معروفه قبل بالتضامن والتعاون. هو فقط باش ندخل معك نعيمه الفقي، نعرفوا اللي ثم قانون وقضاء هو الفيصل في مثل هذه النزاعات وهذه الملفات، لكن وقت اللي قانون والقضاء ياخذ مجراه اونتر طون، انت بيدك قلت راهم اصهار متصاهرين، ما عندهم قرابه ربما تجمعهم ما بيناتهم، ما كانش ثم عقلاء ينجموا يقربوا وجهات النظر من مجتمع مدني من كبارات العائلات هذوما، خاطر في الاخر انا نحكيو على بلاد واحده، نرجع ونقولها نحكيو على بلاد واحده وخيان تحت ارض واحده. شو نجم هنا نتطرق الحاجه اللي هي مصطلح القبيله والقبليه، معناها ثم نزعه اللي تحب انت كان تابعت شوي في الفيسبوك ولا ما نعرفش، ثم بعض الشعارات اللي يقولوا فيها معناها المحتجين الشباب ايش يقولوا؟ النار ولا العار، فهمتني؟ ما تسلمش في ارضك يا مرزوق، الاخرين كيف ما تسلمش في ارضك يلي من بين خداش. كانت تشوف هني ثم معناه هني نزعه قبليه، ونحن كي نحكوا على القبيله راه ثم تجذر بالارض، فهمتني؟ معناها البشر اللي يتخلى على الارض نتاعو كانه تخلى على الهويه. ونجم هني نذكروا حتى معناها عالم الاجتماع التونسي محمد نجيب بوطالب اللي تحدث عن القبيله والقبليه. هنا الشباب ايش حسوا؟ حس كل طرف ان اذا كان سلم في الارض نتاعو كانه هو باش يتخلى على هويته، باش يتخلى على معناها نجم نقولوا المعرف الوحيد نتاع الجهه، فهمتني؟ الور هني الدوله هني حتى الدوله راه التدخل نتاعها كان ضعيف. علاش؟ على خاطر قاعده ديما تتدخل بنفس الطرق اللي هي معناها هني نجم نقولوا ايقاف التحركات ونجم نقولوا يعني توجدوا العسكر غادي، لكن الحلول الجذريه ما ثماش. صحيح حاولوا تدخل العقلاء حسب ما قلتي انت، وقعت جلسه بين الطرفين، لكن 20 فرد من دوز مقارنه بقرابه 300 شخص من بني خديش، معناه مهما كان الحوار ما كانش ثم وصول الى اتفاق سلمي. وقعت المناوشات حتى اثناء عمليه الحوار معناها. واضح. شكرا لك. شكرا لك نعيمه الفقيه، ناشطه بالمجتمع المدني في مدينه دوز. حاولنا ناخذ مختلف وجهات النظر. هذه هي الواقع. نوفل السعداوي شنو ذنبه في هذا الكل؟ قال رياض جراد الله يرحمه. والله الله يرحمه نوفل السعداوي ورب يشفي بقيه المصابين. ملاك وظهر لي راهو والي مدين اعلن حظر التجول في بني خداش من الساعة 4 بعد الزاوية إلى الساعة 5 صباحا، وإعلان المنطقة ظهر لي كمنطقة عسكرية عازلة. هذا على الأقل أضعف الإيمان باش ما نفقدوش أرواح أخرى. ذنبه شنو ذنبه اللي صار ملاك بين عرش المرازيق والحواية. أنا في اعتقادي يثبت فشل الدولة بعد 60 عام. بعد نعم حتى ولاد قبلي عملوا حظر التجول. واضح من الجهتين. اللي صار ملاك يثبت للأسف فشل الدولة بعد 60 عام من الاستقلال في حل مشكلة الأراضي الاشتراكية هذه، رغم اللي فما قانون يعود لسنة 2016، لكن للأسف المحكمة العقارية يعني ما مشيتش فيها كما يجب. اليوم ملاك لازم نحكيو زادة في الموضوع على زيارة الرئيس قيس سعيد. أنا في اعتقادي معناها زيارة الرئيس قيس سعيد إلى الجنوب اليوم زيارة في وقتها، زيارة مهمة، ضربة معلمية. علاش؟ الرئيس كأني به يقول أنا هنا،
كأني به يقول أنا يعني كأني به هو رئيس الجمهورية، هو جامع نعم لكل التونسيين، كل التونسيين تحت خيمته. يعني هذا أمر طبيعي أنه يمشي ويتنقل ويهدي نفوس. إذا كان ما ثمش عاقل من أبناء من السلطات الجهوية والمحلية ولا حتى من ممثلي الجهتين، مالوغوزمون ولينا نحكيو على جهتين متضادتين، يعني من الطبيعي ومن الشيء من أبسط الأشياء أنه يمشي ويتنقل رئيس الجمهورية. هذا هو أضعف الإيمان، زيارة في وقتها. يقول أنا هنا، أنا أكون حيث يجب أن أكون، وخاصة راهو ملاك زاد يلزم نقول اللي راهو مش بالساهل اليوم باش مسؤول يهبط لمناطق ساخنة، مناطق فيها نزاعات، احتجاجات، مشاكل، يسمع الناس، يقرب لهم. هو مجهول لذلك وقت اللي تصير وقت أزمات كبيرة كيف ما هكا، خاصة بين المواطنين. نعرف يا ملاك، نعرف هذا نعرفه، لكن يا ملاك الواجب الأول مش أي مسؤول يا ملاك اليوم في البلاد، يا ملاك للجميع. يا ملاك اليوم راهو في بلادنا مش أي مسؤول يتحلى بذلك. اليوم يعني البارح راهو نقرا في تدوينه لرئيس مجلس نواب الشعب السي راشد الغنوشي، مش عارف حتى دوز معتمديه ولا ولايه. اليوم النواب راهو تقريبا راهو غايبين بشكل تام في جهاتهم. انه يهبط اعلى هرم في السلطه اليوم رئيس الجمهوريه الى هذه المنطقه الساخنه اللي فيها نزاعات وفيها مشاكل، هذه بالحق أنا في اعتقادي ضربة معلمية، خاصة كيف نعرفوا الجنوب التونسي راهو شكون يصوت في الانتخابات، وكأنها اكسبسيون يقدم فيها أهالينا في الجنوب التونسي، أهالينا في الجنوب التونسي نعرفوهم شكون يصوتوا ملاك. ايش قولك في القراءة هذه اللي يصوتوا لهم يتنكروا لهم؟ لكن اللي يصوتوا لهم يتنكروا لهم. خليفة بن سالم، ايش قولك في الطرح هذا؟ ما نعرفش واش عمل في الزيارة نتاعو. هو مبدئيا كي مشى شكون مشى وشكون قابل، والاعتراف بالاحتراب هناك خطأ. ثم جريمه وقيمت هناك. الناس اللي عملوا تعبئه للناس واعطوهم سلاح الكرتوش باش يضربوا بعضهم راهي جريمه. لا تعتبر ما فيهاش مفاوضات. يتحدث عن محاولات ضرب الدوله. ما يلزمش هذوما يتفاوضوا معاهم. باحترامي ليه. ديما تحدث عليها من التوضيح. والاخر يقول هذه ارضي، يمشي يجيب الشباب ويلم الناس ويعبيهم. كيفاش وصل يعبئهم ويعبيهم ويجيبهم قابلت كل يمثلوا في مسلسل الرساله. تو هذه حكايه في العصر هذا. احنا تو تفرج فينا العالم يحكي على الانتقال الديمقراطي وصندوق النقد الدولي والبنك وبنوك التنميه والامم المتحده واوروبا براهن على هذا الانتقال الديمقراطي قاموا عليه توا بزلالة وبالكرتوش. اللي صار الكل في المنطقه هذه كلها محاولات بريئه معناها، ولا ناس على ارض كذا يضربوا روحهم براش، خاصه اللي بالحق راهو بين الزوز عروش هذم فما علاقات تاريخيه متينه جدا وفما علاقات مصارة. انا في اعتقادي مش على زوز دول علاقات مصارة من بنزرت واخم بن قردان معناها علاقات طيبه بين العروش. نعرفوا يا خليفه، نعرفوا عن العروش غادي في الجنوب التونسي وفي مختلف المناطق الجمهوريه، يعني ناس معناها وخيان وتعيش مع بعضها. كما زلنا نتحدث، لكن اعتقد انه فما شكون يغذي في الصراعات هذه. الملكيه هي ملكيه عروشيه، هذا تخلف الدوله، هذه مسؤوليه الدوله. على قلنا فض النزاعات هذه. ودي راهو الرسم العقاري غير مدرج في كامل البلاد. ازاي ثم الاراضي تو مش مقيده بحبس سخليفه كلها مقيده. سخليفه ما عزيز عثمان وبالاولياء وبغيرها. شوف انا تصريح رئيس الجمهوريه كي يحكي على محاولات ضرب الدوله وتفكيكها من الداخل، انا لو ما نقراش بعيد على تصريحات راشد الغنوشي ونور الدين العواشي. انا عندي مده مانيش في ورد نحكي باسم الرئيس، ولكن انا قراءتي اللي صار في المنطقه هذه ماهوش بعيد راهو على تصريح راشد الغنوشي. بالحق راهو كارثه. راهو تعرف ما معنى انه رئيس مجلس نواب يطلع يقول لك ما تخرج الصدقه لما تتزازي مالي. هذا تم كالفقر. انا في اعتقادي كلمه السر اللي صاير اكثر من هكا. ملاك يا اخي يا رسول الله، لا بربي ما ندخلوش الامور في بعضها. ملاك بربي من الكبائر. لا والله ماهيش بعيد على بعضها. نزيدك زياده بربي في 30 ثانيه اكثر من هكا. انا والله يا اخي من الكبائر انه نحكيو على تغيير النظام السياسي، من الكبائر انه نحكيو على حل البرلمان. يا اخي هل من الطبيعي ملاك، هل من الطبيعي انه رئيس كتله لحظه يا سخليفه، رئيس كتله وازنه، رئيس كتله حركه النهضه نور الدين البحيري رئيس كتله وازنه في مجلس النواب، شنو في كل مره يحكينا على حرب اهليه ويحكينا الدم للركبه؟ هل هذا عادي؟ انا ما نقراش اللي صاير اليوم بعيد عن التصريحات هذه. محمد رودي ونختم معك التوظيف السياسي للصراع اللي صاير تو ما بين المرازيق وبني خداش
راهو من شأنه باش يعوم القضية، ومن شأنه ما يخليناش نلقاو حلول فعلية للمشاكل المزمنة هذه. كان رشد الغنوشي سامحني الخطاب السياسي هي اللي خلت الحل ماهوش قاعد يتلقى. ملاك أنا من الصباح نتحرى فماش توظيف سياسي، صدقني كلمت جميع الأطراف أصدقاء منا ومنا قلت ما فماش توظيف سياسي، فما مشكل عقاري فعلي. التوظيف السياسي تعرف وقتاش يجي في القراءة للأحداث واللي صار ملاك أما الخطاب السياسي الخطاب نتاع الطبقة السياسية من رئيس حزب، رئيس مجلس نواب، رئيس جمهورية يشجع على الاحترام. انا ما فهمتش رئيس الجمهورية كان مشي كيفاش؟ كان ما مشي كيفاش؟ منطق الشعب يريد ومنطق النظام المجلسي هذا اللي ينفي وجود الدولة، فهمني؟ ومنطق الديمقراطية شعار الشعب يريد هز وول ستريت، راهو الشعب يريد هز الشعب التونسي، راني انا وانتم سي خليفة الكلنا اليوم موجودين بفضل ذلك الشعار. ما نشوهوش هذه الشعارات. اسمعني، ومنطق ما تحل الصدقة لما يتزازاو أهل الواحد، هذا راهو منطق شعبوي، منطق من شأنه باش يعمل فتن، وها نشوفوا في النتائج. خلية الأزمة اللي مر بأحداثها، خلية الأزمة والمتابعة اللي صار اللي مر بأحداثها هشام المشيشي رئيس الحكومة هو خارج البلاد، واجتماعات أيضا بين وزير الداخلية ووزير الدفاع من شأنها أنها تحل المسألة. من شأنها راهي احنا ماناش نحكيو على مقاربة أمنية فقط. من شأنها باش توقف النزيف باش ما نوصلوش لعملية الاغتيال هذه مونتانيمون. اما انا قلت لك انا الحل الجذري في قانون، في معناها في مبادره تشريعيه من شانها باش تحل المشاكل هذه الاشتراكيه اللي ماهيش في الجنوب التونسي، راهو في كامل تراب الجمهوريه. ما دامنا نحكيو على رئيس الحكومه هشام المشيشي اللي كان التقى اليوم صباح الوزير الاول الفرنسي بقصر ماتينيون بباريس، وتناول لقاء سبل تدعيم العلاقات الثنائيه بين البلدين، اضافه الى بحث مساله الهجره غير النظاميه. محور اللقاء كانت بطبيعة الحال العلاقات التونسية الفرنسية، وكانت كذلك مناسبة من الجانب التونسي وكذلك من الجانب الفرنسي للتأكيد على المكانة الخاصة اللي تحظى بها العلاقات هذه، والمكانة الخاصة اللي تحظى بها تونس لدى فرنسا. كانت كذلك فرصة للإعداد للقاء على مستوى اللجنة العليا للاستثمار التونسية الفرنسية اللي باش يكون في مارس في تونس، واللي ترأسه الوزير الأول الفرنسي ورئيس الحكومة التونسي. كذلك كانت بعض هناك المسائل المتعلقة بالهجرة والتعاون في المجال الهجرة. ثم عنوان كبير ياسر مهم بالنسبة للعلاقات التونسية الفرنسوية اللي راهو مهما قاعد يصير في تونس، فرنسا مازالت تعتقد في الصداقة التونسية الفرنسوية، وعبرت على الاستعداد كبير ياسر على مضاعفة الاستثمارات اللي موجود، الاستثمار الفرنسوية في تونس. مسألة كذلك زاد الطلبة التونسيين اللي موجودين في فرنسا، تحدثنا على كيفية تسهيل الإقامة نتاعهم وتسهيل التنقل ما بين تونس وفرنسا، خاصة بعد ما عرفوا بعض الصعوبات في الفترة الأخرانية في علاقة بكوفيد. به نواصلوا مع تصريحات رئيس الحكومة هشام المشيشي اللي أشار أنه تم تخصيصه اليوم الأول في الزيارة لفرنسا هذايا، تم تخصيصه الكفاءات التونسية والجالية التونسية اللي تشتغل في كل الميادين. بقية التصريحات لرئيس الحكومة هشام المشيشي نسمعهم بعض. الجاليه نتاعنا طالبه تكون هي بيدها الكونتريبيو للديفلوبمون تاع تونس، طالبه باش نكونوا نسمعوه، طالبه باش نكونوا قراب المقترحات نتاعهم. احنا هذا هو، انا حتى كي تحدثت معهم اقترحنا باش يكون فما اطار مؤسساتي يجمع الجاليه التونسيه هذه اللي موجوده في فرنسا واللي موجوده في الخارج. احنا نعرفوا اللي تونس قاعده تمر بصعوبات اقتصاديه، صعوبات اجتماعيه، تجاذبات سياسيه، الحق اللي ما عادش فيها فايده، خاصه كي ننظروا لها من هنا من جانب كيفاش يغزروا لها ابنائنا من الجاليه اللي موجوده في الخارج. الحق تعبوا من الاشياء هذيا، تعبوا من الصراعات اللي يحسوا روحهم ماهوش موجودين فيهم، هذوم ماهمش اون بارتي برونونت في الصراعات هذيا، واحنا جوستومون نحبوا نرجعوهم يوليو اون بارتي برونونت في بناء تونس. هذه تقريبا أبرز تصريحات رئيس الحكومة في نهاره الأول لزيارته لفرنسا، زيارة هي باش تكون لفرنسا ولإيطاليا أيضا. نحكي استثمارات قبل كل شيء، كيفاش نجموا نستثمروا مثل هذه الزيارات محمد الترودي؟
في انه نجربوا ونشجعوا المستثمرين ونقولوا لهم ها هي بلادنا فيها ارضيه خصبه انك تجي وتستثمر وتحط فلوسك على الطاوله. هو مجرد تحفيز الكفاءات التونسيه اللي موجوده غادي، واللي اثبتت اليوم اللي هي قادره معناها في بلد يقدس العمل. عندنا كفاءات تونسيه في مراتب متقدمه جدا في المجتمع الفرنسي. الكفاءات هذه اللي فات نحفزوها ونخلقوا لها مناخ ملائم ونعملوا لها ليان ببلادها عن طريق الجمعيات ولا عن طريق التنسيق المباشر، هذا من شأنه باش يجيب برشا مكاسب لتونس اليوم. هذا من ناحية. من ناحية أخرى هي زيارة عمل. اللقاء في فرنسا في الاتحاد الأوروبي هي الشريك الأول حتى على رقم المعاملات والتصدير والكلاسيكي، فهمني، وعلاقات ثقافية وعلاقات، فهمني، ربي يستر يقولوا يتم فرنسا ذوما نهار كل في الفيسبوك، فهمتني. هذا من شأنه باش يزيد يطور العلاقات، من شأنه باش معناها يستقطب المستثمر الفرنسي ومن خلاله المستثمر الأوروبي، باش نرجعوا تونس كوجهة أو أولى بالنسبة للاتحاد الأوروبي في دعم الاستثمار. عندنا بوتنسيال كبير برشا في تونس في عديد المجالات، والتوا فما عديد المؤسسات المنتصبة على معناها منوال قانون 72 في تونس فرنسية تستثمر في قطاع الغيار نتاع الطائرات، قطاع الغيار نتاع السيارات. مادام فما الباب محلول، ماذا بينا نزيدوا ندعموا اكثر ونرحبوا بالمستثمر الفرنسي في تونس اللي من شأنه باش يكون شريك فاعل في صنع الثروه. هذا من ناحيه. من ناحيه ثانيه الجاليه التونسيه المتمكنه في فرنسا، وفما حاجه تثلث الصدر، خاطر احنا في تونس احترفنا منطق جلد الذات. اليوم فعندنا شكون في تونس في لي 50 بريمي، في لي 5 بريمي، معناها على مستوى نجاح المشاريع نتاعهم. عندنا القطاع الطبي في تونس اللي هو قطاع مشرف جدا، وجائحة كورونا هذه أثبتت أن الإطار الطبي إطار متقدم جدا على مستوى الكفاءة وعلى مستوى العلم وعلى مستوى التعاطي مع المجتمع الفرنسي. هذا ملاك يحطنا نقطة استفهام كبرى. هذوما توانسة قراوا في الجامعات التونسية وخذوا شهيدهم في تونس، ايش معناها غادي في فرنسا تكون عنده الإمكانية باش ينجم تكون عنده معناها قيمة إضافية. وفي تونس يقتلوا عندهم روح المبادرة ويحطموهم، فهمني، ويردوهم عبء على المجتمع. خليفة بن سالم، محمد رودي يسأل وجاوب. كفاءات كبيرة وكبيرة جدا معترف بها خارج تونس، تعلمت في المدارس العمومية التونسية، في لي فاكولتي زادة والجامعات التونسية. خرجت لقات حظوظ أكثر، لخاطر ما لقاتش إمكانيات الكافية في بلادها، التشجيع، الدعم، التحفيز. مش هذاك موضوع الزيارة، لا نحكي السياق العام. اي هو كربط بكلام محمد معقول. كيفاش نبيعوا كيفاش نبيعوا الجانب الايجابي المضيء الكفاءات التونسية لتوظيفهم في المشاركه في التنميه في تونس. خليفه من وجهه النظر كيفاش نسوقوا خلينا نحكيو دبلوماسيا او عن طريق العلاقات، كيفاش نسوقوا للصوره الجانب الايجابي والمضيء في تونس. الاولى ننطلق منها. لماذا فرنسا اول بلد يختار السيد رئيس الحكومه؟ هل هو الكلاسيكي هكاك عندنا او الشريك الاكبر او تسويق لنفسه؟ لماذا لم تقيه رئيس الجمهوريه الفرنسيه؟ لأنه أول خروج للسيد رئيس الحكومة، والسيد رئيس الحكومة له من الصلاحيات في تونس أكثر من رئيس الجمهورية. ورئيس الفرنسي صار وأنه استقبل رؤساء حكومات. شفنا مهدي جمعة كي خرج قابل أوباما. خليفة زيارة عمل ايش بيه؟ ماهو زيارة بطالة كي قابل الرئيس. زيارة عمل. لا الرسائل موجود. سيد محمد ما نعرفش، أنا قلت ما نعرفش، لا كنت ننتظر الرئيس فرنسا يستقبل رئيس حكومة تونس، اللي فرنسا تعرف شنو هي قيمة تونس في هذه العلاقة الثنائية. هم يعتبروا أنفسهم تاريخ، إلا كان ما يستقبلوا شنو؟ هم يستقبلوش رئيس الجمهورية، ما يستقبلوش الوزير الأول، من شكون ماشي؟ البروتوكول ايش يقول؟ زيارة عمل معناها فيها برنامج مسبق. في البرنامج ما فماش لقاء مع الرئيس الفرنسي ماكرون. الرئيس الفرنسي ماكرون ما ينجم يقابل رئيس الحكومة التونسية إلا ما يكون فما بروتوكولات في تونس، فهمتني؟ مش ما ندخلوش في لا ندخلوا لا في الديتاي. انا نتعلم انا في الدبلوماسيه، نفهم مهم جدا هذا. شنو هو البروتوكولات اللي لازم تكون موجوده في تونس باختصار؟ انطلقت اليوم، يعني فما يوم مع الجانب الفرنسي، نهار السبت ولا حد هي لقاء مع اطراف تونسيه غادي مع الجاليه التونسيه ومع الاداره التونسيه المتمركزه وتدشين دار تونس وكذا. هي زياره عمل فيها لقاء مع مجلس الشيوخ الفرنسي
ومع السيد رئيس فاش الحكومه يسوق زياره. احنا ما خذيناش حظنا وكفايتنا من مضامين الزياره كاعلام، ما خذناش، ما نعرفوش. هو مشى فاش يحب يعمل، باش يعمل مشاريع ماليه، باش ياخذ قروض، باش يجيب رجال اعمال، باش يسوق للثوره التونسيه، يقدم في مقاربه جديده تونسيه على مستوى التنميه. شنو هي خطوطها العريضه ما نعرفوهاش، مش الناس الكل تبع في بلاغات رئاسه الحكومه، حتى بلاغاتها مش واضحه. بلاغات رئاسه الحكومه الكل في الباج اوفيسيالي اليوم تثبت اللي فما مقاربه مش يقدم فيها السيد شنو هي باش من حقنا نعرفوها احنا كاعلاميين وكجزائريين. يا ملاك من بعد ما نستناوش من بعد ما يوفى اللقاء مع فرنسا قبل ايطاليا سابق بالطبيعه نتيجه الزياره، نتائج المفاوضات مع الطرف الفرنسي. رياض، انا في اعتقادي من السابق لاوانه تقييم زياره رئيس الحكومه قبل الانتهاء وقبل العوده الى تونس والاطلاع على النتائج نتاعها، ولكن هي زياره في اعتقادي مهمه خاصه بعد عمليه نيس الارهابيه اللي كان منفذها تونسي للاسف. هذا جيد لتعزيز العلاقات الثنائيه التاريخيه بين تونس وفرنسا. لكن من الواضح زاد ملاك انه رئيس الحكومه هز معه وزراء بعينهم، هز وزير التعليم العالي، السياحه، الماليه، يعني فما اتجاه واضح من رئيس الحكومه وقطاعات واضحه يحب يمسهم. المشيشي ايضا التقى رجال اعمال توانسه، لكن هناك من يتحدث عن انتقائيه في اختيار هؤلاء رجال الاعمال. المشيشي ايضا تحدث عن الاستثمارات. يلزم نعرفوا شنو حضر السيد رئيس الحكومه من مناخات ملائمه لهذه الاستثمار، وقت اللي هو نقولوها هذه ربما عن حسن نيه او عن سوء نيه، حل الباب بطريقة أو بأخرى إلى البلطجة وإلى الإجرام في البلاد هذه. والتوا الحقيقة ما فهمناش المقاربة التنموية نتاعو، لليوم ما طلعناش على تفاصيلها، لليوم ما شفناش الوفود الوزارية اللي مش يبعثها للجهات باش تريض الأمور وتوفر مناخات الاستثمارات هذه. فما حاجه اخرى زاد ملاك في الزياره شدت انتباهي، وهي الصوره مهينه جدا. ما نجمش نحكي على زياره رئيس الحكومه الفرنسي من غير ما نحكي عليها. هي تصويره مهدي حواس في استقبال رئيس الحكومه، تلك الصوره المهينه لهيبه الدوله ولرجالات الدوله. مهدي حواس راهو يلزم نقولوا اللي السيد هذا راهو متعلقه به ايضا ملف فساد من اللي كان هو وزير سياحه ظهر لي في حكومه مهدي جمعه. وانا هنا نسال هشام المشيشي مره اخرى، هل يمكن أن نبني وطنا جديدا بالفساد والفاسدين ولو كانت حتى مجرد شبهة؟ لا، كان وزير سياحة من أقوى كفاءات في فرنسا، ذاك عنده شركة يخدم في 2000 انجينير 10 سنين يا أخويا محمد، 10 سنين نسمعوا على الكفاءات ما شفنا حتى نتيجة. 10 لا خطابنا يكون متعقل، خطابنا يكون متعقل. وين النتائج خويا؟ يلا نمشي ما دمنا نحكيو على مبادرة التجميع في 30 في الفشل. مهدي حواس كان وزير في حكومة محمد الغنوشي الأولانية، ومهدي حواس من الكفاءات التونسية المعترف بها في فرنسا. وزير سياحة علاش نحكموا وزير سياحة تتعلق به شبهة فساد ولا عندك ما يفيد، تتعلق به شبهة فساد ولا يا ريت شبهة فساد يعني انه لا يعني انه فاسد، هناك قضاء هو الحكم مش يزيد يحكم. يا سي محمد كيفاش تقبل انت اللي تعتقد في روحك، فهمتني، رجل من رجالات الدولة كيفاش تقبل انه مهدي حواس يستقبل رئيس الحكومة بتلك الصورة المهينة للدولة التونسية ولا عادي؟ ما نحكيش كفاءته من حيث الشكل يا سيدي، من حيث الشكل هكاك يستقبل رئيس حكومة. مانيش فاهم 400 وزير و10 حكومات شنو عملوا؟ مانيش فاهم. راك تحكي على كفاءة تونسية بشهادة الجميع الداخل والخارج، تحكي على اون فيغتي بالنسبة لتونس. راك انت تقول انت بينك تقول شبهات فساد، تقول شبهات فساد يا اخي، انت تقضي وجالات في نفس الوقت. رياض ربي لا اسمح حاجة نبداوش متأكدين منها ما نعطيوهاش. عندنا راي عام يتابع، عندنا اشخاص من القاعدة والشبهة. القاعدة في علاقة بالدولة وهيبتها، والشبهة في دول تحكي على كفاءة يا رياض، تحكي على كفاءة ربي معاه يا اخي، مشهود لها ربي معاه يا ملاك، ربي معاه كفاءة. يلا انت عداوني بعد. كفاءته انعقدت اليوم ندوة صحفية لإطلاق مبادرة سياسية جديدة تحت عنوان الراية الوطنية، فيها مجموعة من الشخصيات السياسية والوطنية، واحنا أكثر تفاصيل حول المبادرة هذه ينضم لنا عبر الهاتف عياشي زمال، عضو المبادرة السياسية الراية الوطنية. مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء الخير، اهلا وسهلا بك، تحيه ليك ولكل الموجودين في البلاتو معك. شكرا لك.
مرحبا بك. إذا خلينا نفهموا الراية الوطنية هكا عنوانها، المبادرة السياسية الجديدة هذه شكون باش تضم، شكون اللي معني بها، وعلاش المبادرة هذه وقت اللي عندنا ديجا مبادرات أخرى تقدم بها مثلا لا سيما الاتحاد العام التونسي للشغل، علاش ما تكونوش متجمعين يعني تحت نفس المبادرة هذه؟ كثرة المبادرات ما تخافوش انه زاد يضيع الهدف من وراءها؟ شكرا. المبادرة متاعنا تختلف تماما على مبادرة الاتحاد الشغل والمبادرات الأخرى. المبادرة متاعنا سياسية بامتياز بعد تشخيص الواقع، والناس الكل تعرف الواقع اليوم اللي وصلنا له في تونس، والحقيقة من الفشل ومن الرداءة في البرلمان وإلا في كافة المؤسسات. احنا الناس الكل اللي وصلت اليوم القناعة أن هناك المنظومة هذه اللي جات بها ال10 سنوات بعد 2011 منظومة أثبتت فشل واثبتت عجزها. هذاك علاش اليوم احنا بعد التشخيص هذا اللي قامت به الناس الكل ما حبيناش نبقاو على الربوه، حبينا نبادروا بمبادره فكرنا انها تكون تجميعيه فيها كافه العائلات السياسيه والفكريه وربما حتى مستقلين معنا مستقلين. قررنا انه ما عادش نخزروا للماضي، وقت اللي اجتمعنا مع المجموعه هذه فيها خيره الكفاءات التونسيه، فيها من الوزراء قبل 14 جانفي، وفيها من الوزراء بعد 14 جانفي، وفيها من الكفاءات من الاساتذه الجامعيين، من الاطباء، مهندسين، محامين. الحقيقه عندنا مده اكثر من 10 اشهر او اكثر واحنا قاعدين نتحاوروا مع عديد الكفاءات اللي الحقيقه اللي بعد في ال10 سنوات الاخيره ما عادتش متصدره المشهد. يا اما وقع هرسلتها يا اما وقع يعني ترهيبها، واما هم استقالوا من الحياه السياسيه ووخروا تالي وما عادوش متصدرين المشهد. والنتيجه نشوفوا اليوم في الانهيار اللي وصلت له تونس، وكل يوم مع الاسف ولينا نسمعوا وجيعه نفيقوا على فازعه ونشوفوا اليوم جميع القطاعات اليوم مكبله. القضاء مع الاسف اكثر من شهر القضاء وصل له اليوم في اضراب. الاطباء شفنا الاضراب نتاعهم، المهندسين في المؤسسات العموميه الاسبوع اللي فات هدوا باضراب، ونشوفوا حتى اليوم القايمين في المعاهد عندنا اكثر من 2 ملايين تلميذ وتلميذ في المعاهد وفي المدارس القايمين اليوم مضربين في اسبوع مغلق، اسبوع الامتحانات. يعني وصلنا حقيقه للحضيض، وصلنا معناها اليوم لازم لابد من انقاذ وطني، والانقاذ الوطني ما يكون كان على قاعده التجميع. كذلك فما نقطه اخرى هامه اللي سعينا من خلالها في المبادره هذه، انه لابد من ترابط الاجيال. اليوم الان كشاب اليوم نائب في مجلس النواب نستحق انه الكفاءات التونسيه وشخص كما الاستاذ الدكتور عياض الودرني اللي اشتغل بالدوله اكثر من 17 عام كوزير وكمدير ديوان رئاسي، وهو يعني متمكن من كل خبايا الدوله وكيف تسيير الدول. واحنا اليوم يلزمنا يعني ننهلوا من التجربه نتاعو، وهو عبر على استعداده موجود معنا في المبادره هذه. والحقيقه الشيء دائما لازم يكون كان بصالح تونس. احنا نتوجه شكرا نتوجه فقط بسرعه من خلال المبادره هذه لكل الوطنيين من كل العائلات السياسيه والفكريه باش نتجمعوا ونناقشوا التنظيم اللي يلزمنا نكونوا فيه بعد 6 اشهر بعد 9 اشهر، وحتى الاحزاب وكل الناس اللي يجتمعوا معنا. احنا اليوم اصدرنا بيان في كسرى واخترنا مدينه كسرى لان اعلى قريه مأهوله بالسكان وهي راميه في جذورها في التاريخ. شكرا لك عايشي زميل عضو المبادرة السياسية الراية الوطنية. بقية الأخبار الوطنية والدولية تلقاوها في رونديفو نيوز. انطلقت اليوم الاختبارات الكتابية لتلاميذ التعليم الابتدائي والفروض التأليفية بالمدارس الإعدادية والمعاهد الثانوية لتتواصل لمدة تتراوح بين أسبوع و10 أيام، وستقع المحافظة على نظام الأفواج المعتمد منذ بداية السنة الدراسية كإجراء لضمان التباعد الجسدي توقياً من فيروس كورونا. أكد الكاتب العام للجامعة العامة للقايمين والقايمين العامين جمال الهاني أنهم قرروا مقاطعة امتحانات الثلاثي الأول إنجازاً وإعداداً. وأضاف الهاني أن التحرك الاحتجاجي يأتي على خلفية مماطلة سلطة الإشراف في تطبيق ما جاء في اتفاق 8 ماي 2018، من ذلك صرف منح الساعات الإضافية وفتح رتبة جديدة في أعلى سلم القايمين وأخرى مماثلة للقايمين العامين.
أكدت أمس تنسيقية اعتصام الصمود 2 بجابس تعليق وفك اعتصام العاطلين عن العمل أمام جميع أبواب المجمع الكيميائي بالجهة، وذلك بعد الاتفاق مع الاتحاد الجهوي للشغل والسلطات الجهوية بالتعهد بمتابعة مخرجات المجلس الوزاري اللي عقد مساء الجمعة الفارط. وصلت ليلة أمس 5 شاحنات تنقل قوارير الغاز المنزلي إلى المعبر الحدودي التونسي الجزائري ببوشبكة من ولاية القصرين بعد تسجيل أزمة في توزيع قوارير الغاز المنزلي في الجهة خلال الأسابيع الماضية. تمكنت مصالح الاستعلامات الديوانية من الكشف عن عملية غش تجاري في مجال توريد قطاع الغيار، وقد قدرت قيمة الأداءات والمعاليم الديوانية المتفصة من دفعها 12.75 مليون دينار، وتم الحجز الفعلي لكميات من قطاع الغيار بقيمة 4.5 مليون دينار. في الشأن الدولي، أعلنت السفارة الأمريكية في الخرطوم أن إلغاء تصنيف السودان دولة راعية للإرهاب دخل حيز التنفيذ ابتداء من اليوم. حذرت منظمة الصحة العالمية في تقرير صادر عنها وعن منظمة الأمم المتحدة للطفولة اليونيسيف من أنه 1.8 مليار شخص حول العالم مهددون بخطر الإصابة بعدوى كورونا وأمراض أخرى جراء نقص المياه في المرافق الصحية. الأخبار على مدار الساعة تنجموا تتابعوها على الموقع الرسمي وصفحة رسمية لقناة التاسعة. ونمروا تو سويت لاختيار الصورة لاغي سور ايماج عند محمد الطرودي. اختيارك محمد. تجي الصورة. جاءت الصورة، تفضل. أنا انطلقت من الصورة المعبرة هذه اللي تبرز مستوى الغبن والقهر والضيم اللي يعيشه التونسي اليوم من جراء تصرفات ولاد عمه اللي مشاو سكروا الفانا نتاع الغاز في غنوش. فهمتني؟ ويلزمهم يعرفوا اللي المواطن اللي هو الزوالي كيفهم هو اللي باش يتحمل المسؤولية. المسؤولية الثانية تحملها الدولة اللي اليوم ما عادش عندها قدرة، ولا الحكومة فهمني في ضعف وما عادش عندها القدرة لإنفاذ القانون، خاطر هذه تعتبر جرائم. والمسؤولية الثالثة مسؤولية المواطن ومناخ الحقد والكراهية والتشفي اللي أصبح يميز التونسي اليوم، والتوانسة اليوم خايبين في بعضهم تحمل مسؤولية كلامي. لذا دعوة لجميع الأطراف الثلاثة مسؤوليات هذوما، وخصوصا التوانسة باش يكونوا رحيمين ببعضهم وباش يكونوا متضامنين مع بعضهم. شدة وتزول، ولكن لا سبيل باش كوننا نستثمروا في مآسي العباد ونستثمروا في هذه الوضعيات اللي المواطن هذاك اللي قاعد على دبوزه غاز عنده صغار وما عندهمش ما يسخون وما عندهمش فطور وما عندهمش تدفئه في ديسمبر في تونس اليوم، وربي يقدر الخير. والتونسي اللي خممنا فيه في الفقرة الجديدة اللي قلت لكم مش رافقنا طيلة الموسم هذايا، رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. من جديد في رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور، الفقرة القارة هذه اللي ولات في برنامجنا واللي بدينا نستانسوا بها باللافاريات ونصايح للمواطن، واللي دايوغ من خلالها كارفور خمم في التونسي، خمم أيضا في القدرة الشرائية متاعه. ومن هذا المنطلق كارفور يحط على ذمتكم 400 منتوج بأرخص سوم على طول العام، وكان تلقى ما أرخص كارفور يلتزم ويرجع لك مرتين قيمة الفارق. 400 منتوج هذوما تلقاوهم انديكي او ماغازان في كامل مغازات كارفور، وكارفور ماركت ايضا. وليمة هذه كارفور يحتفل معكم بالانيفرسير مولف سوس حتى لنهار 4 جانفي. برشا ربح وبرشا افاريات وبرشا دايوغ بروموات مع العروض الاستثنائية كارفور مولف سوس. كارفور يزيد يربحكم فوق من هذا كرهبة، فقط تتعدي الكارتة وفاء نتاعك في الكاسة باش تدخل في القرعة، وهكاك تنجم تكون واحد من الرابحين. ذكركم باش تتمتعوا بامتيازات الكارتة وفاء اللي هي دايوغ مجانية، واللي تنجموا تتسلموها بالوقت في اللاكوي. كارفور يواصل دعمه للقدرة الشرائية للمواطن التونسي بالعروض الاستثنائية. حاولوا ديما تكونوا في الموعد، واحنا من جانبنا نحاولوا ديما نوصلوا لكم آخر البروموات وآخر الأخبار متاع كارفور اللي تخص قدرتكم الشرائية خاصة وتراعيها أول بأول. وإن شاء الله نكونوا قدمنا لكم الإضافة اليوم الاثنين، هذايا بداية الأسبوع إن شاء الله تكون موافقة للجميع. موعدنا غدوة كالعادة مع رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. بهكا نوصلوا دايوغ لختام الفقرة هذه، رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور.
رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور. ختام رونديفو القدرة الشرائية مع كارفور، لكن أيضا قبل ختام الموعد هذايا نذكركم اللي توتسويت بعد لحظات حوار خاص مع ممثل البنك الدولي في تونس توني فيرهاين، اللي كنا عملنا معه لقاء خاص رفقة ناجي الزعيري، برشا حديث عن الاقتصاد التونسي، عن رؤية البنك الدولي للعلاقات التونسية وبهذه المؤسسة المالية الدولية، وعدد أسئلة يطرحها الجميع طرحناها بدورنا على توني فيرهاين ممثل البنك الدولي في تونس. شكرا لك خليفة، شكرا محمد، شكرا رياض، شكرا لكم أنتم على حسن المتابعة. نخليكم مع هذا الحوار الخاص.